ايه ده سيد؟ هو انت شايفني ايه؟ يا بنت انا شايفك ست الستات واللي بينا مش شويه. بنت انا عايزك تبقى عايقه وفايقه. من الاخر انا عايز اسند عليك كم مصلحه. ماشي عامل لك كل اللي انت عايزه، بس انا عايزك تعرف ان انا بنت ناس. انا مش عايزه بالدنيا غيرك انت يا سيد. نفسي تتجوزني رسمي او حتى عرفي. نفسي ابقى مسنوده على راجل جدع زيك. معلوم طبعا معلوم. اسمعينا بنت عطا، انت عارفه ان المنطقه اللي انت عايشه فيها تبقى ملكي، بس مش كلها. ابوكي منشف دماغه من زمان وشدد في العريض على ايه انا مش فاهم، وانا مش عايز اذيه عشان خاطركم ما تقلقيش على الراجل. انا عايز اهد البيت اللي انتوا عايشين فيه واطلع ببرج، برج كبير قوي. بس الاول الواد توبه ده لازم يرحلوا على ظهره الخيبه. انا ممكن افعصه وادفنه تحت رجليا. الواد مقطوع ملوش دقيقة، بس أنا بقى عايز له مزلة. عايزه يمشي زي الكلب الضال ويرجع زي ما كان بالظبط. لسه ما نسيتش حبك القديم يا زي، لسه لوعة معلقة في دماغي مش كده؟ عاوز تذلها هي مش هو. ما انتش قادر تنسى انها فضلته عليك. أقول لك يا فايزة، أنا مش عايز نتش في اللي فات وخلينا في اللي جاي. أنا عايزك تبقي في طوعي عشان تبقيلي في مكان في قلبي. يا بت أنت مستقبلك حلو قوي في الضمان، ومش هينفعك غير قرشك. امسكي. يلا اخلعي انت بقى دلوقتي عشان ما يتوهوشوش عليكي. انا عارف انت من عيله محافظه. يلا حبك يا زوزه. بجمالك هذا سيد.